السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل في احسن الاحوال. كما عودناكم ديما نجيب لكم جديد في العروض العقارية. اليوم جبنا لكم عرض بيع شقه سكنية من نوع F3 جاية في حي 2000 مسكن عدل الباز سطيف ولاية سطيف. هذا الشقة جاية في الطابق الخامس مع المصعد متوفر من نوع F3، فيها صالة استقبال، زوج غرف، مطبخ وباقي المرافق، فيها تدفئة مركزية، فيها خزان الماء، مخدومة خدمة جديدة، يعني مولاها عاودها، دار لها الأرضية، دار لها la peinture تاعها جديدة، يعني ما شاء الله. عندها واجهتين، واجهة من la cour، واجهة في الخلف. عقد رسمي ودفتر عقاري وبسومة تاع 780 مليون سنتيم، 780 مليون سنتيم. شقة نظيفة اللي يشريها يسكن مباشرة، مش ساكنينها، فارغة، أي واحد يحتاج سكن مباشرة يسكن. كيما هنا تواقي ألمنيوم، ال dalle de sol، peinture جديدة، يعني ما شاء الله. شوفوا التدفئة المركزية، رادياتور. المساحة ما قلت لكمش، المساحة 64.40 متر مربع، 64.40 متر مربع، هذه المساحة اللي مذكورة في العقد. هنا المطبخ، شوفوا الله يبارك، نظيف نظيف ما شاء الله. شوفوا ال plafond تاعو PVC، هنايا الومنيوم. الماء كاين خزان الماء، خشتو citerne دايرينها في البالكون تاع الصالون، وكاين هنا loggia صغيرة، يعني ما شاء الله نظيفة مباشرة، تحب تسكنوا. هذا هنا بالكون صغير فيه chauffe-bain، خزان الماء وتدفئة المركزية، كبير يعني المطبخ واسع ما شاء الله. كاين صالة استقبال، كاين مطبخ، كاين زوج غرف و toilette وال douche معاودة، faïence كيما راكم تشوفوا، peinture جديدة، كلش جديد. هذه هنا الغرفة الأولى تمد الثقل تاع الصالون. هنا وين كنا، هذا البالكون تاع الصالون كيما راكم تشوفوا. هذه الغرفة الأولى، هنا toilette وال douche. هذه الغرفة الثانية، الغرفة الثانية ثاني فيها بالكون صغير يمد للخلف، الواجهة الخلفية. voilà، نزيدو نشوفو دوش، البيبان الومنيوم، النوافذ ثاني الومنيوم، وهنايا حمام. voilà، هذه هي الشقة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى تكون نالت اعجابكم. عنده سؤال، استفسار، حاب يشوف، مرحبا بكم. خليكم ارقام الهواتف فاش تعيطونا وتتواصلوا معنا. voilà.